صباح الخير عليكم حباباتي. اليوم جينا نديرو مع بعض تاكوس. راح ن préparer العجينة تاع التاكوس. درت طل فرينه، درت حبيبه بيض، درت شوية زيت، شوية ملح، شوية خمارة. دوك نخلطو العجينة تاعنا. نليمو فرينه في العجينة، من بعد نخلوها ت reposer. نلمو العجينة تاعنا هكذا، نخلوها تخمر شوية، من بعد نكوروها les boulettes ونطيبوها هكذا حباتي. نتلمت العجينة تاعنا. هاي ديك العجينة تاعنا خياتي، شوفوا كيفاش جات. خلوها تريح شوية وتخمر، من بعد نجوز نحلوها مع بعض. هاي ديك انا قطعت الدجاج تاعي، حطيت الزيت، نخليه يتقلى، خلوه يتقلى في الزيت تاعنا. حتى يحمر باش نديرو له les épices كامل هكذا خياتي كما راكم تشوفوا. خلوه يتقلى. كي يتقلى نعاودو نولو. هاوليك خياتي بدا يتقلى. دوك نرميلو البصل. قطعت هنايا جوج حبيبات بصل هذاك الخضر، نرميه هنا معاهم. هكذا عندي هنايا la moutarde، ندير مغرفه la moutarde، شوية فلفل كحل، شوية les épices تاع الشاورما، شوية ملح. وشوية كركم. نخلطو كامل les épices هادوك مع بعض. نكملو نخلوهم يطيبو. انا زدت ضفت لها حبيبه طوماطيش، خليها تاني تطيب معاهم، ومن بعد ندير لها حبيبه فرماج ونطفي عليها هكذا كما راكم تشوفوا خياتي. vraiment تجي مشربه، تجي هايلة كي نديرها داخل الخبز هذاك، même بلا ما نديرلو مايونيز ولا فرماج، تجي كيف كيف، تجي مشربه لداخل. راهي طابت شاورما تاعنا خياتي كما راكم تشوفوا كيفاش جات la sauce تاعها، شوفوا كيفاش جات. نطفي عليها ونكملوا نحلوا الخبز هذاك مع بعض. راني حليت الخبز هذاك، راني نطيب فيه، ما كاش لي يشد لي على بها، راني سبقت وحدي، انا راني نشد في التليفون. هاوليك هاي خياتي الخبز تاعنا ويطيب. بدا يتنفخ، شوفوا بدا يتنفخ. بدا يتكونفلا كما راكم تشوفوا. شوفوا خياتي هاي طابت هذه، هاي واشنا نحوها ونكمل الطريقة مع بعض هكذا، نكملهم كامل نعاود نولو ان شاء الله. شوفوا خياتي كيفاش تكونفلا، شوفوا نكمل كامل نعاود نولو. طاب الخبز تاعنا خياتي، ندير شوية مايونيز هكذا. راني قليت بطاطا، نديرو طبقه تاع البطاطا هكذا، نديرو شاورما تاعنا. نحطو التاكوس تاعنا. عليك اخر بطاطا، شاورما، كملوهم كامل خياتي، نعاودو نردوهم كيفاش يتقريو. انا دايرينو هيت بلاطة هنايا في المقله، نديرو شوية la sauce باش تحمر كي نديروها. هبزو اللي عنده panineuse يديرها فيها، انا ما عنديش. هكذا نعبز bien باش يتبلاطا. هكذا خياتي. هكذا. نكملهم كامل نعاود نولو. هاي ليك الشاورما تاعنا راهي واجد، التاكوس تاعنا. شوفوا خياتي الداخل كيفاش يجي معسل، ما يجيش ناشف. شوفوا شهيتكم في الجنة حباباتي، الى الملتقى، سلام.